اذا اليوم غادي نبداو السهرة ديالنا الفنية الموسيقية مع واحد المجموعة اللي جاتنا من ورزازات، عندها موسيقى شعبية امازيغيه عربية. اذا تحت تصفيقاتكم غادي ندور شنو نايت ديستما غادي نناديو مجموعة سلام الله تحت تصفيقاتكم. معرات كرغي الهوى بسم الله الرحمن الرحيم. اولا تنشكر الصحافة اللي حضرت في هذا الملتقى السنوي ديال الجالية المقيمه بالخارج. كناطق رسمي بالنسبة لمجموعة السلام، فعلا لبينا الدعوة وجينا نحضروا في هذا الملتقى. فعلا كان ملتقى متميز بحضور الجمهور الكريم وبحضور جميع الفرق يعني المستدعات بالنسبة لهذا الملتقى هذا. فعلا كنتمناو لهم التوفيق ونتمناو لكم مسار موفق بالنسبة لهذا المهرجان. نشكروا رئيس جمعية زاكوره اللي فعلا شرفنا باش نحضروا في هذا الملتقى هذا. الزول إيمازيغن تسمر المهرجان نيت ولال مهاجرين ضمن نخلع الدوران استشارات نكاول مرة ديخذ فرحني السي اللي عمرها دار ديما ايتمازير تيزحراوين إيمازيغن إمغربين سما سلان زيد طنجة تالكويرة لا شكر الجمهور يحط الراسه بزاف شجعني بزاف أو قالك فرح بزاف. أنا نتمنى ديما المهرجان هذا ديزير بخير وعلى خير. أرنتني تنمير تيمازيغن وتنشكروا المغاربة من طنجه حتى الكويره والله ينصر سيدنا وتبارك الله عليكم. هذا الكور غير الكرسي سي مصطفى اريد كازوت شعلت الضوفوتي الخشانطي. هاني سويتن ارت فروختي ميك ختمنس حبيبي وانا احبك حبا جما احبك حبيبي. غادي نمشي معاك، شوف راه ما غادي نتفرق معاك حتى الموت، ولكن الضمان ديال العصير 60 درهم. ازول تنمير بعدا المنابر الاعلامية اللي حاضر نغمس كيتينا المقرات اللي تنظم الجمعية نيت ولال جمعية زاكوره. غصدنا حاضر غيد غمس الدورة السكرات لانه داري تحقيق مش كتلك الدورة. اولا قبل كل شيء انه نوفا ديال الجمهور اللي كان الجمهور اللي كان يا الجمهور اللي تحبنا نزور اريد تذوق الثقافة الامازيغية، اريد تذوق الرسائل اللي صلكم ونزور. اول مرة واش كيتسمى نيت ولال ميم الزين ميم قرن اكدودنس المنظمينس اردنس نمير بهره على سنتيني تنمير النون الحضور النون التشجيعات النون اللي تشجع دائما انازور ندارون يوشكان لا سنتيني اكوني وافق سيدي ربي ختمه زيرت النون هذا ونديوي ربي كرا نرحم في الدواء.